لازم تفهم، بدول مثل العراق ماكو واحد صاحب فضل. احنا بلد اقتصاده معتمد على النفط، ويشكل اكثر من 90% من الموازنة. يعني كل يوم الصبح تطلع 5 ملايين برميل وتنباع وتجي الايرادات. حتى وزارة النفط ما لها فضل، الحافر والبايع شركات اجنبية. المصيبة اكو ناس حاليا عايشة برفاهية وكهرباء مستمرة وحمايات وقصور ودا يستنزفون موارد البلد. والله شنو؟ لان هم دا يحكمون هذا البلد اللي ما بيه كادود، لا اقتصاد لا زراعة لا صناعة لا تجارة. تطلع النفطات عشنا، ما تطلع متنا جوع. الكارثة الشعب يحب الحرامية ويدافع عنهم، ويفرح إذا شدوا له قلوب لو صبغوا له شارع. أحدثكم الساعة 3 الظهر تموز 2023 نلتقي من جديد، وبدون كهرباء الساعة 3 الظهر تموز 2043.